اجي اختي، اجي اجي اختي هنايا بعدا نسلم عليك. كي دايرة الحبيبة ديالي؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ اش كتعاودي؟ كنتمنىك تكوني بخير على خير. فيديو جديد، نهار جديد. بغيت نشارك معك هذا الفيديو اللي غتستافدي منه كثير الصديقات ديالنا. بغيت نشارك معكم واحد الاله اختها اللي فعلا غتنقص عليك اختي الجبل ديال الحوايج، الجبل ديال الصلاح. المهم حبيبات ديالي، انا باقا في ال paquet اللي كنت وعدتكم، قلت لكم بغيت نشاركها معكم. كاين شي حاجة حتى هي غنشاركها معكم ان شاء الله بحول الله. هاد الاله فعلا ولا اروع، غزاله، كتعطيك واحد المهم واحد الوقت القليل باش كتصلحي الحويجات ديالك، وكتصلحيهم وانتيا واقفه، ما كديريهم على الطبلة ما والو. جيت هاد الفيديو نديرو لكم باش نتوما تستافدوا، وهذه اي واحد يقدر يصلح بها، الصغار الكبار، اللي اي واحد يكون عندك غير العقل في بلاصتو. المهم غتصلحي بها، غزاله رائعة وكتصلحي بالوقفيه. اكثر هي الا كنتي غاده مسافرة كما كنقولوا غتنفعك اكثر. كانوا عندك الحوايج، كتعرفوا البنات الصيف كيكون داك لينو غتجلسي تنوضي كي ينوض مكمش. كاينين الحويجات اللي كيتكمشوا وكاينين الحوايج اللي ما كيتكمشوش. المهم حبيباتي، الحويجات اللي كيتكمشوا حنا نصلحوهم، والحويجات اللي ما كيتكمشوا هنينا راسنا. غتقول لي يا ليلى فين ما كتجي كتجيبي لينا الحاجة اللي كنستافدوا منها، وانا يا شي نهار نقول لي دابا بيني وبينكم جيت شي نهار وما جبت لكم شي حاجة ما كتستافديش منها؟ ايوا اختي انا هنا غير باش كنستافدوا مع بعضياتنا. المهم اختي غتقول لي منين خدتيها؟ خدتها من واحد المحل سميتو انتر ديسكاونت. هذا عندنا هنا في la Suisse، ما عرفتش في Deutschland كاين وحتى في فرنسا كنظن، ما نعرف اختي. المهم انايا خدتو من داك المكان، كيبيع التليفونات، كيبيع الكوفيه سميت السماعات، كيبيع هذا العجانات، كيبيع ترموميكس، كيبيع المهم الالات، كيبيع غير الالات وزيد معاهم التليفونات وحتى الشارجورات والى اخره، والكابل والى اخره ديال التليفونات او ديال الكمبيوترات. هادشي اللي كيبيع هذا، ما كيبيعش التلفازات او Waschmaschine او لا، كيبيع غير المولينكس والترموميكس، المهم الحاجات اللي كتكون صغيرة ما كبيراش. المهم هذا مشيت انايا باش نجيكم صريحه، انا نقول لكم علاش مشيت. ها هو قلب عليه، مشيت باش غنشري غير هادو البنات، هاد ال Kopfhörer او السماعات، مشيت غنشري غير هادو اللي كنت ايوا درت هكا غير كندور هكا وهي تبان ليا هادي، قلت لها اييه كنت بغيتك وكنت قلبت عليك ولكن كنتش مهتمة بزاف، قلت لك راه غير اشهار، راه غير كذوب. وهادي غير منين شفتها وانا كاع عندي البلاصة اللي كنخدم فيها انايا عاطينا Personalkarte، عندي واحد الخصم اللي كيوصل حتى ل 40%، 40% واحد الخصم، زعما الخصم. هذا المكان محسوب علينا، هذا المكان، هذا المحل محسوب علينا حتى هوايا. المهم هي شركه هي المكان اللي كنخدم فيه بزاف الحاجات في la Suisse اللي عندي فيهم الخصم بزاف بال Personalkarte. المهم هذا انايا ما خلصتش فيه بزاف حيت كما قلت لكم الثمن ديالو وزائد الخصم اللي هما طيحوا ليا اللي هما زعما حيدوا ليا واحد 40% وخلصت الثمن قليل ماشي كثير. المهم حبيباتي، هذه مصلوح او المكوات، هانتي يا اختي شوفي ليا مصلوحه اختي، كلشي يا اختي سهلوا علينا والله العظيم، كلشي سهلوا علينا. هانتي الحبيبة ديالي دايرة على هذا الشكل، وغتشوفوا معايا كلشي قدام عينكم اللي غنصلح بها. وداعا وداعا للتجاعيد، لا اليوم وداعا للمصلوح. هانتوما حبيباتي كتكون على هذا الشكل، كتعلقي الحويجات عادي ها وكتبداي دوزي عليهم على هذا الشكل. سبحان الله مكتبه ليا، مشيت غير على هذا، غير على هادو مشيت هادو Kopfhörer وبانت ليا هذيك، قلت لها اجي نتيا هنايا. المهم راه كيجيبوهم حتى Aldi Lidl، كيجيبوهم Aldi Lidl، ولكن هذه خدتها من المحل اللي وريتكم. نحلها ونجربها معاكم. خلصت 5 فرانك زايدة 4 سنين، الا طرات ليها شي حاجة نرجعها، بحال اللي كنقولوا حنا l'assurance او المأمنه التامين. المهم الياس قال لي لاش صافي تخسرات ولا هادي بسلامه. ايوا اختي انايا عز عليا اختي نستافد. قلت لي ما تعرف ناخذها من هنايا سيمانه دير بق. قال لي ولا بغيتي دبر راسك، 5 فرانك ما والو. المهم اختي نحلها نجبدها باش ما نضيعوش الوقت في الحلان ونرجع ليكم. المهم حبيبه ديالي، هذا الكتالوج ديالها، formation كيفاش تخدم وشنو تقدري ديري، شنو ما تقدريش ديري. المهم هادشي كلشي كاين هنايا كما كتشوفوا. وانا دابا غنجبدها. يا اختي هادشي كان عليا انا ديال هادشي كلشي نجبدو قبل ما نبدا الفيديو، راه تضيع الوقت وصافي. حيدوا عليا تضيع الوقت، انا نرجع لكم صحاباتي. ايوا اختي محزمينها ومرزمينها، ها انت يا اختي ديري لها l'emballage زعما مزيان، كرطونه حتى في الارض وفيها حتى الشطابه فيها حتى الشيته، كتصلحي وكتحيدي الخمله لا كانت. شتيوها البنات؟ غا هي يا بالكابل بهذا شنو كتقولوا لي بالكابل، شنو هو كابلي، تكون هكا هكا الكابل ديالها هو هذا. نحط هادو في الارض باش نوريكم مزيان. بعد هذا ننظم فيها هاد الميكا هكا، ديري ليها ال protège هكا. اختي ما عمرني انايا كانت عندي، ما عمرني جربتها. يا البنات راه كتعمر بالماء، تيمونات الخير راه هنا كتعمر بالماء. هانتوما تاخذ شي نطرطقو شي. اختي الراجل ما كيكونش في الدار، والله يا اختي كينفع. الياس دابا كو كان وشافني هكا كنترعد يقول لي اري هنا، ها واخا هكاك ربي عاطيني العقل. قالك ها انت اختي كتحلي حلي هادي وكتعمريها بالماء من الروبيني او الماء داك اللي كيتباع، وتعاودي ترديها في بلاصتها حيت هي غتخدم بالبخار صاحبتي، ضروري خصو يكون فيها الماء. نمشيو نهزو الماء ونجربو غتسخن وندير معاكم واحد ال test، OK، ونشوفو بلاتي. يا اختي هانتي بلاتي شي كي كيدير حبيبتي بلاتي. ها خوتي تعلمنا وفيها الشيته كتبقاي ديري غير هكا. المهم نمشي نعمر الماء نحطها تسخن ونرجع. ماشي كتضرب شوية والله العظيم. كما شفتوا حبيباتي ها هي حطيتها كتسخن، ها نتوما كيبان لكم بخار، ها كيبان لكم. غناخذوا هاد السروال، هاد السروال ما عمرني لبستو، شاريه جديد، ما عرفتش واش شاركتو معكم ولا لا. بحال هكا داير غزال، صبناه. كيعجبني انني نصبن الحوايج. راه غي تقول لي لا راه شفناه عندك، لا الحبيبة ديالي غيتالف لك مع هذا style وجا داير هكا. وهذا style انا كيعجبني النمر zèbre الفياه سمعوا غتقول لي زعما شفناه عندك واحد، لا انتم البنات هذا بوحدو كيشبه ليه، عندكم الحق لا قلتوها، ولكن هذا style اخر. شتيوه دابا شنو غنديروا الحبيبة ديالي؟ غنعلقوا السروال هكا، ايوا نديروا معكم التجربة هنا. قال لك كتعلقي هكا، كتعلقي السلعة نقصي قرب الكاميرا بلاتي. البنات جيت حدا ال prise بعدت بزاف، داكشي علاش خاصني تنشري واحد ال prolonga اللي كطول بزاف عاد نبدا نصلح في داك المكان. هنا غير كنجي نوريكم ال test، فهمتوا البنات؟ المهم شوفوا سبحان الله يا البنات، بحال قلتي داك البياسترا والله الا التكماش كيتحل. شوفوا هاكا، واويلي يا البنات دقه بطلة. اوه والله شوفوا شوفوا شوفوا، والله الا صلحات حسن من المصلوح. عرفتوا فكرتني غير في البياسترا ديال داك البابيليز ديال الشعر. والله لا الله يعطي الرضا اللي خرجها، راني ما غادي عليك دنيا واخيره. والله يا البنات ما كنزيد فيه. شوفوا شوفوا نقربوا لكم، شوفوا ما شاء الله، شوفوا كيتسرح، شوفوا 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 شوفوا، واو. ولكن انايا ما خاصنيش نبقى هكا معنزه. People feel just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. مستحيل البنات، مستحيل. عرفتوا يا البنات كيصلح بسرعة على المصلوح الاخر. عرفتوا انا تبهرت، ما نكذبش عليكم البنات، وربي شاهد انا شريته ما كنتش منتظره غيكون هذا الشيء كله. والله يا البنات وانت على هاد الحالة البنات اللي زعما اسهل ما يكون. ويا اليوم اختي غنبدا نصلح، ما نكذبش عليكم البنات، نولي نصلح حتى الجفايف. والله يا اختي، يا اختي نشوف هاد القميجه ديال الياس اللي حتى هو يلاه صبنتها درتها في النشافه ونشوفوها حتى هي. هاد المصلوح اصلا خاصك تصلحي وانت واقفة، فهمتوا البنات، زعما هكا. ولكن البنات الكابل ما قادنيش، خاصني نقول لالياس يصاوب ليا شي كابل طويل باش نعلق في شطانده واحد عندي هنايا ونبدا ندير هكا صافي. ويلي ويلي، عرفتوا البنات، شوفوا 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 ما شاء الله، تحمق يا البنات. شوفوا شوفوا شوفوا، واو زعما اللي خرجها راه برافو عليه. وشكون اللي غيكون خرجها خوتي؟ غير الشناوه عاش يطيح عليهم، يا والله العظيم الشناوه راه ما شاء الله عليهم. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the عرفتوا يا البنات، عرفتوا ولا اروع البنات. وكتعرفوا الحاجة الا قلت لكم البنات راه ماشي كنزيد فيه وما دايرش لها اشهار، راني شاريها من مالي الخاصة البنات، وربي شاهد ولا اروع. غزاله يا البنات، شوفوا يا البنات كتصلح بسهولة بسهولة بسهولة. ديروا لها العلاقة دغيا دغيا يا ويلي. الاخر المصلوح الاخر كتبقى يصلح يا ما تصلح، تصلح يا ما تصلح. شوفوا ما شاء الله كي غير كيضربها البخار بحال تقولي هانتي يا اختي. شوفوا اش كتبان لكم ولا لا، نبعد لكم. شوفوا شوفوا يا والله يا البنات، شوفوا زعما ما شاء الله ما شاء الله. كما شفتوا حبيباتي كملت. عرفتوا يا البنات، عرفتوا يا البنات هذه غزاله نبصمها، انا نبصم هكا بلا زوينة. غتقولي شحال تعطيها؟ نقطع عليها شحال غنعطيها؟ 10 على 10. والله يا البنات نعطيها 10 على 10. ما كنتش غنظن. عرفتوا يا البنات سرعة البرق كتصلح. شوفوا شوفوا ليا سرعة البرق يا البنات ما شاء الله كتدير. شوفوا هاد القميجه حتى هي يا سرعة البرق البنات. هادي راه الثوب ديال لينو حتى هذا، عرفتوا لينو اسهل الاسهل، اصعب ما يكون في الصليح، ولكن هادي قدات عليه. عرفتي داك الشعر اللي كيكون بحال الجيكسه ملي كديري ليه واحد الكيراتين وكيصلح الشعر، هكا. هادي كتصلح الحوايج، كتردهم يا البنات ما تقولش فيهم تجاعيد. تجاعيد ولا قالت لك التجاعيد. ايوا الحبيبة ديالي، الحوايج تا هما اللي كان فيهم التجاعيد ما فيهم ما تلبسي. دابا تقدري نتيا تلبسي الحوايج مكمشين، هذاك تكمشنا هو التجاعيد ديال الحوايج. المهم الحبيبات ديالي، شوفوا لي السروال ما شاء الله، شوفوا كيتصلح هذا سروال البنات، شوفوا كيتصلح ما شاء الله. انا نوريه لكم، شوفوا بلاتي نوريكم. شوفوا البنات بلاتي، هذا شوف كتصلح. انا عاد درت لهم الصمطه حيت ملي كنصبنهم كنحيد لهم الصماطي، عاد درت ليه الصمطه باش ملي نحطو هنا في ال dressing نعلقو يكون موجود فيه الصمطه ديالو. شوفوا البنات كيكونوا عراض هادو ملبوسين باردين فنين هادو في اللبسه غزلان البنات. هادو تا هما جداد مصبناهم وصلحتهم، حيت انا الحوايج ما يمكنش. وبزاف السيدات النهار اللي قلتها لكم بزاف كتبوا لي قالوا لي ليلى حتى حنا كنصبنوا الحوايج عاد كنلبسوهم. هانتي اختي تقيسوا شي وحده الله اعلم، ما المهم خبر في راسكم. هانتي اختي شوفوا لي الاناقه، شوفوا لي الجمال، شوفوا السروال غزال بارد، وشوفوا كي صلحاتو، شوفوا ليا كي صلحاتو، شوفوا كي صلحاتو. عرفتوا يا البنات ولا اروع. نوريكم البيج ديالو حتى هو، ها هو البيج البنات. شي حاجة انايا حيدتها صلحتها وحيدتها، راه صلحت جبل تبقال. ها نتوما شوفوا هذا البيج ديالو حتى هو، اللبسه تاعو كتجي واعرة غزاله. نهار اللي غنلبسو غنتبوزا عليكم. كنضحك معكم d'accord. ها انت اختي والله البنات كتجي اللبسه ديالهم واعرين هادو. وانا الهدف ديالي هي ويلي سحبني هي طيح. هذا الهدف ديالي هي تشوفوا كيفاش كيتصلحوا الشورت اختي. الشورت هو صلحته وعقلتو عليك تلابساه، ها هو اختي شوفوا كيتصلح حتى هويا ولا اروع. والسراول الاخرين حتى همايا، هاد الاول هاد الثاني، انا كيعجبوني سراول العراض، الثاني هاد الثالث. وهادشي كلشي الحبيبة ديالي صلحته بهاد الميكروفون. نتمنى البنات تجربوه وتردوا عليا، راه كيجيبوهم ليدل والدي حتى همايا، عسوا عليهم ولا دخلوا لهم اونلاين ودومونديو عليهم من ليدل ولا الدي ويجيوكم ثمن مناسب وفعلا ولا اروع. زين صافي غنقفل معكم الفيديو، حيت فعلا البنات داكشي اللي كان شاركته معكم، وفعلا البنات نتوما شفتوا بعينيكم ودرت لكم شوية الموسيقى باش شتيو. ما بغيتش ندير كلشي نصلحو وتشوفوا، حيت فعلا البنات الطريقة ديالها ساهله ماهله، كتشدي غير هكا وتضغطي على هذه راه حيدت ال prise صافي، وتعمري هذا بالماء وصافي. الطريقة سهلة ماهله، وكتبقاي تضربي في البخار وديري هكا. اما لا عندك شي حوايج شنو كيقولوا فيهم الخمله، كاينه ديك الشيته راه وريتها لكم، وكتبداي تصلحي وديري هكا بالشيته تهبطي كتلصق فيها الخمله. اما انايا كندير النشافه، النشافه كتحيد الخمله، فهمتوا البنات؟ داكشي علاش انايا ما استعملتهاش. المهم حبيباتي كنتمنى الفيديو تكونوا استفدتوا منه، ونتمنى يكون عجبكم، وشكرا ديما على الدعم ديالكم، وشكرا على التشجيعات ديالكم. وربي شاهد البنات حتى انا ماشي كنمدح فيها دايرة لها اشهار، شاريها من مالي الخاص، ولكن البنات ما نكذبش عليكم حيدت عليا واحد الثقل كان هنايا، حيت ما كنشاركش معكم بزاف الحاجات. فعلا البنات كيكون عندي انا الصلاح كل اسبوع كيكون عندي والله العظيم جبل ما نقول لكمش البنات، مع الخدمة ديال الياس بعيدة وكيلبس القوامج بزاف. هاد القوامج راه ماشي ديال الخدمة تيخرج بيهم، لا هادو غير في ال privé. ما ديال الخدمة كيكون لون واحد بالبيض او الشويبي او ال blanc cassé، فهمتوا البنات؟ اما هادو غير ملي كاين في ال privé زعما كما كنقولوا في بيناتنا. اما في الخدمة عنده هذا البيج والبيض والشويبي. عرفتوا البنات ما نكذبش عليكم هادي غتنفعني، باقي ما جربتش قوامج اخرين حيت صالحهم كلهم وكيدي بزاف اي هو اصلا الياس كيدي القوامج المصبانه كنقولوا ياكو كيديهم، فهمتوا البنات؟ كاين واحد ال supermarché هنا قريب لينا كاينه مصبانه كيديهم تما، تيجمع 6 7 وكيديهم يتصلحوا وعاود كيجيبوا. بعض المرات كيجيبوهم لنا حتى للدار، بعض المرات هو اللي كيجيبهم. ودابا انا صلحت غير هادو، ما غنقوليش اختي جيب حط لي الحوايج هادو بيني وبينكم نصلح اختي، لا نقول ليه زوينة ولكن داكشي غير الصغيور، ماشي اختي ما في بالك اختي ما نصلح عليا قوامج اخرين. لو تقولي اختي لا كنكذبش عليكم، هو مسكين حتى هو هي الحق ديال ما غيقول لياش، انا عارفه غير هي غيصلحوا حتى هذوك القويمجات اللي هو كيخرج على برا كيتصلحوا، راه هادي دقه بطه ها هكا ها هما تصلحوا. انا شايفاها عندهم حتى في المصبانه البنات كلشي هكا كيبقاو يديروا هادي هكا، كتقولي انا كتحني غير في المصبانات اللي كيستعملوها. هما دابا البنات راه كاينه. في اي مكان مشيتي كتلقاي هاد الميكروفون. اختي شريه وردي عليا الحبيبة ديالي، وما غاليش بزاف. تقولي واش اختي كنشري لكم البنات، ممكن خدتو ب 70 فرانك، هذا خدتو ب 70 فرانك هذا. وعندي دايرين ليا ال Angebot اللي كيتسمى خصم، ما هي كدير اكثر. المهم اللي راه كيجيبوها اقل ثمن على حسب، كيكونوا صغار من هذه وما كيكونش فيها الخيط، فهمتوا؟ غير كتشارجا ولكن دغيا كتخوى، اما تاع الخيط كتبقى في الدور، راكم عارفين. المهم حبيباتي، سخفت، الصهد، الموت، غنمشي ندوش ليا باش غندير لي واحد الماسك راه مخلطاه وصافي. حبيباتي كنخلي الحويجات حتى كيبردوا، حتى يشدوا في ريوسهم، عاد غنبدا نعلق فيهم. وهادشي اللي كاين حبيباتي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على التشجيعات ديالكم، والى فيديو ثاني ان شاء الله. bye bye عليكم حبيباتي. ها انتم ما تنساوش ليا الحبيبة ديالي، شريوها ردوا عليا، واللي عندها تكتب ليا في التعاليق. يلا احبكم في الله، bye bye.